بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، رحمته صلى الله عليه وسلم بالجمادات. فالمسلم العاقل الذي يدرك الوجود من حوله، وأنه ما من شيء إلا يسبح بحمده تعالى، فالسماوات والأرض تدين بالطاعة لرب العالمين. قال الله تعالى في حقهما: ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. ومن هذا المعنى كان للنبي صلى الله عليه وسلم مواقف مع الجمادات، فالجذع يحن على فراقه صلى الله عليه وسلم، والحصى يسبح في كفه، والشجر تخط الأرض استجابة لطلبه، والماء ينبع من بين أصابعه، والحجر يسلم عليه صلى الله عليه وسلم، والجبل يثبت من الاضطراب به صلوات الله وسلامه عليه وبصاحبيه فرحا بوقوفه صلى الله عليه وسلم فوقه، فهي من معجزاته الواضحة على صدق نبوته. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب إلى جذع نخلة، فاتخذ له منبرا، فلما فارق الرسول صلى الله عليه وسلم ذلكم الجزع وغدا إلى المنبر الذي صنع له، جزع الجزع فحن له كما تحن الناقة، وفي لفظ فخار كخوار الثور، وفي لفظ فصاحت النخلة صياح الصبي حتى تصدع وانشق، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم رحمة بهذا الجزع فاحتضنه، فجعل الجزع يئن أنين الصبي، وقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: اختر أن أغرسك في المكان الذي كنت فيه فتكون كما كنت، وإن شئت أن أغرسك في الجنة فتشرب من أنهارها وعيونها، فيحن نبتك وتثمر فيأكل منك الصالحون. فاختار الجزع الآخرة على الدنيا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم أحتضنه لحن إلى يوم القيامة. ولا عجب، فقد عرفت الجمادات محبة الرسول صلى الله عليه وسلم الذي بادلها حبا بحب. فيروي الإمام أحمد عن يعلى ابن مرة رضي الله عنه قال: بينما نحن نسير مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فنزلنا منزلا، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءت شجرة استأذنت تشق الأرض حتى غشيته، أي حتى وصلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم رجعت إلى مكانها. فلما استيقظ الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم ذكرت له ذلك، فقال: هي شجرة استأذنت ربها عز وجل أن تسلم علي فأذن لها. ولقد سمع الصحابة الكرام تسبيح الحصى في يده الشريفة، فعن أبي ذر رضي الله عنه قال: كان بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 حصيات، فأخذهن في كفه فسبحنا حتى سمعت لهن حنينا كحنين النحل، ثم وضعهن فخرسنا، ثم أخذهن فوضعهن في كف أبي بكر وعمر فسبحنا، ثم تناولهن فوضعهن على الأرض فخرسنا. هذه رحمة متبادلة بين سيد الخلق صلى الله عليه وسلم وبين جميع الكائنات والمخلوقات حتى الجمادات. ليس هذا فحسب، بل إن جبل أحد فرح بوقوفه صلى الله عليه وسلم وهو الرحمة المهداة فوقه. فعن أنس رضي الله عنه قال: صعد النبي صلى الله عليه وسلم أحدا ومعه أبو بكر وعمر وعثمان، فارتجف بهم الجبل، فضربه النبي صلى الله عليه وسلم برجله وقال: أثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان.
كذلك كان من رحمته صلوات الله وسلامه عليه وتناغمه مع سائر مخلوقات الله حتى مع الحجر الأصم رد السلام على حجر كان يسلم عليه في مكة. فعن جابر بن سمرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف حجرا كان يسلم علي قبل أن أبعث، إني لأعرفه الآن. فالنبي الكريم والرحمة المهداة عرف أسمى معاني الرحمة مع الجمادات بل مع سائر المخلوقات، ولم لا وهو الرحمة المهداة. وصدق الله فيه إذ يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والحمد لله رب العالمين.